ساعكم. أه نتمنى تكونوا على خير. وبالنسبة لهاد الاحتياطات هذا تنعاود نذكركم ما تاخدوش الأمور يعني بالضحك ولا بهذا سي فريمون الفيروس انتشر ودابا المغرب سجل حالة وفاة وعاد 3 حالات أخرى، يعني العدد ديال الإصابات غيتزادو، دونك حاولوا نتوما ما تخرجوش بزاف من الدار. و également ما تنساوش الغسل ديال اليدين تدخل للدار ولا تخرج دير تعقيم اليدين. également المصافحة ما كايناش، ودايما تبقاو بعيدين من لي جروب اللي كان شي وحدين مجمعين، دونك تبعد منهم. هادي اوكا ولا كنتي اوبليجي تخرج، سينون حاولوا ما تخرجوش. الوغ بالنسبة للسيونس الأولى ديال اليو بي، حنا كنا متفقين أنه غنديرو كوريكسيون ديال الكونترول، دونك أنا غندير لكم كوريكسيون ديال الكونترول غنحاول نصيفط لكم لا كوبي. ما غنديرش فوتوكوبي ديال الكوبي كاملة باسكو سا برون دو طون، مي غنصور لا باج الأولى من كل كوبي غنصيفطها في الجيميل الواحد باش يتوصل بلا نوت ديالو، هكا أحسن من ندير لا ليست ونصيفطها باش كل واحد يعرف لا نوت ديالو بوحدو. سي بون. ابخي لي بان لكم دونك غنديرو، كنت نورمالمون غنحط لكم ان مانويل، لو ديرني مانويل، دونك غنصيفطو لكم نيميريكمون، غنصيفطو لكم نيميريكمون، و ابخي غنديرو ريفيزيون، دونك حتى هي غنصيفطها لكم، دونك لا ريفيزيون ديال الكونترول. هاد لا ريفيزيون غنعتبروها حنا تي دي، حتى هي بريباراسيون. المهم على فان غنعطيكم شنو غنديرو بوغ لا سيونس بروشين ان شاء الله. Alors pour cette séance, غنديرو إن شاء الله غنخدمو على une correction ديال الكونترول. لا بيس كانت سميتها لا رو دونتي ياك. alors بالنسبة لا رو دونتي لو ديسان ديفينيسيون ديالها كان واضح، ما كانش شي حاجة دو يعني ديكسترا اوردينير، كلشي كان واضح. كان لو ديسان فيه لي سيرفاس، توجور قلت لكم تتبداو بلي سيرفاس F1 F2، دونك عندنا لي سيرفاس بلان F1, F2, F3, F4, عندنا les brutes B1, la surface cylindrique B2 et la surface B3 تاهي cylindrique. عندنا un brut آخر B5، عندنا gorge G1 et عندنا les diamètres isolés D1, D4, etc. Et les distances avec les spécifications de tolérance, donc spécifications dimensionnelles. عندنا les spécifications géométriques هما هادو. عندنا la coaxialité, perpendicularité, symétrie, coaxialité, pardon, localisation. Et عندنا les spécifications de مثلا هاد F7 parfois ما ساعتكمش le tableau. Et donc تنكونوا obligés أننا نعطيو l'écart sup, l'écart inf si jamais vous aurez besoin de calcul ديال la cote moyenne ولا la cote maxi ولا la cote mini. هنا عطاكم également la matière, c'est très important la matière. Il faut faire important, il faut faire attention. Parfois la matière تتحط هنايا، sinon ما كانش قلت لكم تتحط في la nomenclature dessin d'ensemble. الوغ بالنسبة لا باج الثانية فيها لا بي اف. لا بي اف ديجا هضرنا عليه وخدمنا عليه وقلنا ان لا بي اف سا دون لوردر ديال لي فاز. دونك عندنا من لا فاز 00 جوسكا لا فاز 60، عندنا من الكونترول دو بروت، تورناج تاياج نقصدو به تاياج دي دون، يعني لوزيناج دي دون، بيرساج تاروداج، بيرساج كونترول فينال. اي شاك فاز عندنا لي سورفاس ا ايزومي. دونك فوالا هذه لا باج الاولى. لا باج الاولى ما كان فيها حتى شي كيسيون. الوغ بالنسبه ليكزارسيس ديال الوغ كيسيون شنو هي هاد الطابلو ديما تيتعاود وغنبقى نعاودو نحطوه علاش باش تعاودوا عليه ويكون عندكم عادي. دونك اللي باقي عنده بروبليم في لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك يحاول يحيدهم لانه غيتحطوا سيرتينمون. بالنسبه هذا سي لو سيمبول دي سيميتري، لو نون سيميتري بوزيشن. هنا تلقى
عكس اللي يكتب لي سيميتري هنا بيربونديكولاريتي مي هنا باقي عندكم مشكل في لو تيب كاين اللي تيدير لي هنا دوريونتاسيون كاين اللي تيدير لي فورم باقي ما عارفينش الفرق ما بين فورم اورينتاسيون اورينتاسيون اي دو بوزيسيون خصكم تعرفوا الفرق بيناتهم الوغ نرجع ديريكتومون هنا في لو شيما pour qu'il soit clair parce que le dessin هنا باردون نسيت j'ai oublié باش نهضر لكم على لو بروت c'est vrai que le brut ما كانش demandé le brut ما كانش demandé et donc la question هي كيفاش غندير le brut alors ندير واحد pause دونك مشيت جبت بابي واحد اخر جديد باش نعاود نشرح لكم كيفاش درت لو بروت الوغ نعاود نشوفو هنايا عندنا لا سورفاس F1 الوغ عندنا لا سورفاس F2 وعندنا لا سورفاس F1 الا جيت هنا جينا هنا غنبان لينا ان راه كاين واحد لي زوناج ديال F1 وكاين ايزوناج ديال F3 دي 2 دونك اي سورفاس عندكم هنايا ايزوني ضروري خصني نخلي فيها ان سور ابيسور لي زوطخ ما غيكونوش فيهم لي زور ابيسور سيتادير غيبقاو بروت اوتوماتيكمون الا جينا هنايا غيكون واحد سور ابيسور هنايا ياك ensuite هذا عندي ça indique ان c'est une surface brute c'est bon donc après ناخد لا règle ورسم دونك سوا نزيدو 1 ملم 2 ملم هادشي ماشي مهم اكثر ما اللي تيهمني انا بالنسبه ليا هو البلاصه فين نحط لو سور ابيسور فوالا هادي حتى هي غيكون فيها سور ابيسور دونك غندير هكا دو سيت فاسون ان لا سورفاس تكمل عاديه فوالا و ابخي هاد لا سورفاس غتجي حتى هنايا وغيكون واحد غيون هنايا سي بون لا ميم شوز هنايا هادي باسكو سي اون سورفاس بروت غتبقى سي بون و ابخي ان rayon تما سي بون و ابخي تنسدو لا سورفاس هادي كيسيون ديال البروت ما كانتش انا زدتها لكم هنايا باش هي كيسيون باش تستافدو صافي دونك هادشي كامل سور ابيسور كي سرا ايزوني هاد لي ترو بيان سور ديال فيلتاج تاغوداج لا ميم شوز ensuite غنجي هنا غنلقى لي بي الوغ بي ما غنزيد فيهم والو هادو ستادير من الديبار كان لو بروت لا ميم شوز غنجي هنايا غنلقى هادي فيها بي 1 اي دونك هادي غتكون عامرة هادي دونك غنزيدو هنايا كوم سا دونك هادي بارتي كاملة هادي حتى هي غورج غتكون عامرة لا ميم شوز غيتزاد ان سور ابيسور دو سيت فاسون هادشي كلشي غيكون عامر فوالا دونك وهادي بيان سور هادي دي 4 تا هو سي بون دونك انا رسمت لكم لو بروت في هاد لا فيو سينون تقدروا ديروا كوريسبوندونس وترسموا في لوطخ فيو وكاين بروبليم في الكوريسبوندونس انا لاحظتو هاد لا فيو طالعه شويه دونك نورمالمون هاد لو ديامتر خصو يجي مع هذا في اتونسيون كوريسبوندونس كاين بروبليم في لو ديسان الوغ فوالا دونك هادي لاباج الاولى هضرنا عليها درنا هنا دونك ديسان دو بروت و لو بروت il est moulé donc le procédé c'est le moulage يعني هنا خصكم تذكروا ممكن هاد ليكزارسيس نعطيو فيه حتى دي كيسيون دو بروسيدي نقول لكم مثلا تراسي لو بروت عطيني لو بلان دو جوان المولاج quel est le principe de moulage quels sont les types de moulage لي شنا l'avantage l'inconvénient لو ديسان الا كان عندي نوايو ولا لا دونك في اتونسيون هاد لو كور ديال البروسيدي حتى هو خصنا خصكم مرة ترجعوا ليه دونك سي بون دونك هادي لا باج الاولى
غنمشيو ديريكتومون لاباج الثانية. هي ديال لي سبيسيفيكاسيون. الوغ لي سبيسيفيكاسيون غنعاود نرسمهم هنايا، خصهم يبانو. الوغ خصني نجيب اون اوتر باج ثاني، غنجيب اون اوتر باج باش يبان ليكم مزيان، حيت مع البروت ما تيبانش مزيان. دونك غنجيب اون اوتر باج. دابا لا كيسيون كيفاش غنرسمو le plan, l'élément tolérancé avec la zone de tolérance. هنا اللي مطلوب منكم la spécification ديال la symétrie هادي. وديما نبقاو عاقلين انه في الكور ديال لا سيميتري شفنا ان كاين واحد النوسيون كي سابيل لو بلان ميديان. شنو لو بلان ميديان؟ هو البلان اللي تيقسم، اللي تيكون نص ديال اون بياس مثلا بريزماتيك. سي كلير؟ اي دونك هاد الكورج سي اون بارتي بريزماتيك، يعني بوحدها سي اون بارتي. سي فري هو كو الكورج راه دايره سيلندريك، مي غير ما بين هاد لو بلان كاين ان بلان هنايا، كاين هاد لو بلان اللي هو ماشي ريال، ماشي حقيقي، اللي تيقسم لينا اللي تيكون نص ما بين هاد لي دو بلان. دونك كاين ان بلان ميديان هنايا. الوغ لا جينا هنايا عندنا جي ان، ياك قلت لكم في الكونترول هادي سي جي ان. الوغ عندنا دي 4 خاصها لاكس ديالها. لا جينا هنايا غنشوفوا ان دي 4 هو هاد لو ترو اللي تيكون هنايا. دونك لو ترو pour insérer ممكن تكون lubrification، ممكن je sais pas exactement le rôle ديالو. مي هنايا عندنا لو ترو دي 4 عندنا لاكس ديالو هو تيبان لنا. دونك سي هو الوغ ميكست فان. دونك كاين واحد الخط هنايا، هاد لاكس ماشي بارفي، دونك قلنا غيكون فيه ان بروبليم دو ان ديفو. هاد لو ديفو انا جو في لو زومي، دونك غنكبرو. دونك غنقول انه هذا خصني ندير نوتر كولور. فوالا هذا هو لاكس، انا درتو هكا. الوغ هاد لاكس اللي غيكون هكا غيكون ليميتي انتر دو بلان. يعني هنا الا جيت نرسم غيكون دو سيت فاسون، غيكون لاكس هكا. نتوما بيان سور نتوما غتحاولوا ترسموا في الشيما، يعني مطلوب منكم هو ترسموا هاد لا بارتي كامله، تعاودوا ترسموها. فوالا هادو هما لي دو بلان. هاد لي دو بلان اللي كاينين هنايا خص كي دايرين بعضياتهم باراليل، وشحال بيناتهم هيا بيناتهم 0,04. دونك l'axe l'élément tolérance doit être situé entre deux plans parallèles distants de 0,04. هيا de 0,04. alors كيفاش غيكونوا هاد لي دو بلان؟ خاص يكونوا ديسبوزي سيميتريكمون. هما خاص يكونوا سيميتريك. دونك عقلتوا على البلان ميديان اللي قلت لكم هنايا، هذا هو لا ريفيرونس ديالنا، سي لو بلان ميديان ديال جي. دونك لا هبطتوا هاد لي دو بلان من الفوق، هادو لا هبطوا لي دو بلان من الفوق هبطتوهم هنايا، خاص يكونوا سيميتريك بارابور لو بلان médian. Donc j'espère que vous avez compris. Donc je reprends. L'élément tolérant, c'est l'axe du trou D4. Ouais, se constitue entre deux plans parallèles, donc à dire la zone tolérance, deux plans parallèles distants. Donc on dit dans le donc bien la cotation d'IL 0,04. Ou les deux plans doivent être disposés symétriquement par rapport au plan médian de G1. Donc, elle dit la spécification. Mais nous peut comme la spécification de perpendicularité. Perpendicularité, très bien, cool chez Job, parce que ما فيهاش problème. Alors, نشوفوا F1. فين عندي F1. F1 c'est un plan وهذا شوف وهذا ثاني. هذه une erreur دارت كي رسم ليا جوست هاد لا بارتي الفوقانيه، alors que F1 راه هو هذا وهو هذا.
عندي F1 الفوق والتحت. F1 مالو فين غنصايبو خصو يكون perpendiculaire par rapport D1. وقلنا دايما لا ريفيرونس تكون قبل من l'élément toléronsé. فين هو D1؟ alors غنمشيو ل D1. D1 فين عندي في لو ديسان هو هذا. شو دونك كندير واحد perpendicularité هنايا شوها. دونك كاين 90 درجة بين هادي وهادي. ها كاينة هنا وكاينة هنايا. دونك اش غنقولو l'élément toléronsé alors l'élément toléronsé F1 اش خصو يكون alors doit être situé entre deux plans parallèles. donc غنرسم deux plans parallèles هنايا وتا هنايا وكي خصو يكونو هاد لي دو بلان باراليل ديستون تا هما 0,04. دونك عندي هنا 0,04 والفوق عندي 0,04 لا ميم شوز هنايا. زيرو زيرو كات. alors parallèle ما بعضياتهم doit être situé entre deux plans parallèles distants de 0,04 mm وكي خصو يكونو par rapport l'axe de T1 خصو يكونو perpendiculaire مع l'axe ديال D1. دونك إلا جينا هنايا إلا جينا طولنا هاد لي بلان هادو إلا طولناهم خاص l'axe ديال D1 اللي هو هذا خصو يكون عمودي عليهم بجوج. دونك فوالا هادوما لي كيسيون ديال لا سبيسيفيكاسيون ديال perpendicularité وديال symétrie. Donc bien sûr انا دابا راه تندير لا فيديو سون كيسيون ما درناش انتراكتيف لا فيديو انتراكتيف على اساس ان فين غنصيفط لكم لا فيديو هذاك لابليكاسيون ديال كلاس روم راه مزيانه فيها لا بوسيبيليتي انك تبوزي لا كيسيون on va discuter من بعد سي بون. دونك نتوما دابا حاولوا تنوطيو الا كان عندكم شي كيسيون ولا كانت هذا ابخي voilà donc بالنسبة ل donc غنقولوا l'axe de T4 doit être situé entre deux plans parallèles distants de 0,04 dans le plan médian et celui de G ou bien نقولوا disposé symétriquement par rapport au plan médian de G. هنايا le plan doit être situé entre deux plans parallèles distants de 0,04 perpendiculaires par rapport à l'axe de D1. La matière donc اللي عندي أنا هنايا عندي ENGJL 250. donc c'est fente à graphite lamellaire parce que عندنا GJL fente هذا عندنا EN قلنا ديما إلا كانت EN تبع GJL c'est une fente وباش نعرفها الجرافيت لامولير حيت عندي GL. c'est bon. باردون كان واحد الميساج وصلني ديال الباتري داكشي علاش تعطلت معليش. دونك نرجعو هنايا قلنا فونت اغرافيت لامولير دونك عندي جي ال دونك غرافيت لامولير دونك عندي ال هنا لامولير اس فيرويدال عقلتو. دونك عندنا 250 شناهي اكثر يكتب لي ار او هي ماشي ار او سي انا حسبت المهم شحال من واحد درت لي شويه باش المهم باش ما نحيدش ليه لي نوت. دونك ريزيستانس مينيمال à la rupture ماشي ار او حيت ار او سي الاستيك وهنا السامبول ديالها ار ام 205 ميجا باسكال 250 ميجا باسكال سي بون. alors بالنسبه لو نون دو فورم جي 1 حنا ديجا كنا تنهضروا على الديسان قلنا هذيك سي غورج باينه غورج لو ترو باين. دونك عندنا غورج ترو ممكن تحط لكم مثلا ميبلا. هادو لي فورم دو ديسان تكنيك خص يكونوا معروفين شنو هما. عندنا لي غينور ما عندناش غينور واحد عندنا غينور اون او عندنا داك لو كو داروند اللي عقلتو كنا شفناه في لي زوناج كو داروند عندنا لو كي لي ترو بارن ترو ديبوشون عندنا الفيلتاج تاروداج عندنا لو لا فورم ديال فوالا غورج عندنا لي غورج ممكن يكونوا على لاربر ممكن يكونوا على لا ليزاج. هاد لي فورم تكنيك خصو يكونوا محفوظين لان نقدر اشاك فوا تحط لكم لا كيسيون
ou le rôle ديالها. Voilà. Alors, question Tania, quel est l'outil? Outil assigné, s'il vous plaît. Assigné, ça s'écrit comme ça. S-A-I-G. D'ici G. Donc, 5 zerba. E-R. Assigné. C'est bon? Donc, outil A, assigné. Quelle est la différence entre un outil en ARS et un outil en carbure? Alors, comme l'ARS pour les petites séries, et carbure, le caractéristique dialo, elles sont plus durs que l'ARS. Donc, les carbures, tu connais plus durs. هادو بجوج اللي دار ليا هادو راه صحاح. هاد لا كيسيون ساشون بانه في الكونترول كنا شرحنا انه تنقول لكم دائما تفهموا السؤال. لا كيسيون هو كومبليتي لي شيما. الوغ في الكيسيون قلت لكم ما ديروش ليا غير المعنى ديالو ديريكتوم، ضروري ديروا ليا المعنى بلوس السميه. مثلا هاد لا فورم هنايا ça s'appelle comment, ça s'appelle le type de technologie. Et c'est هذا فهذا سي سا سي ابي فيكس. بعض المرات تيكون دائره هنايا سي كلير، بعض المرات تيكون اس، بعض المرات يعني هاد ليليمون سميتو تيب دو تكنولوجي، وهاد الخط اللي هكا بحال فوالا هاد الخط اللي هاد لو تري سا انديك انه سي ان ابي فيكس، يعني غنفيكسيو على لا طابل مثلا دي في لي زابي فيكس. راك سوليتهم لكم في الكور ديال مونتاج دو زيناج، كنا شفنا انه ممكن يكون دي فيس. سي بون، ممكن يكونوا دي فيس. ثاني كيسيون اللي عندنا لا فورم الثاني هادي سهله. لا ناتور دو سيرفاس، ناتور وهنايا سي اون سيرفاس واش ايزوني ولا بروت. الوغ نتوما عارفين انه ايزوني خط وبروت جوج خطوطه، فوالا دونك سي اون سيرفاس ايزوني. ابخي هذا عندنا سامبول نوارسي حيت عندنا جوج هنايا، وعندنا سوا يكون فونكسيون دو ليليمون السميه ديالو تكنولوجيك، فونكسيون دو ليليمون تكنولوجيك. ممكن يكون ميب وممكن يكون ماب. وهذا عندنا لا توش ناتور دو كونتاكت. كيكتب ليا بلان شحال من واحد قال بلان نو، ناتور دو كونتاكت دو بوين توش بلات. لا قلبت عليه سابيل توش بلات. وكاينه الاخرى بومبي هي اللي فيها داك لارك. دونك سي فو بلاي ما تخلطوش الامور. وهذا عليه 2 بوين، دونك كل اليمون عليه 0.5، دونك 0.5 اكسترا ça donne pardon 0.5 هي هذيك. دونك باش تجيكم 0.5 فوا 4 هي هذيك، هي 2 بوين. ابخي هنايا الكور ديال مونتاج دو زوناج. بالنسبه للمونتاج دو زوناج هنا هاد لا كيسيون شنو هي؟ الاولى expliquer le symbole ديال donc expliquer le symbole technologique entouré. donc le général كاين واحد لو symbole entouré. هاد لو symbole entouré c'est vrai فيه واحد l'élément ها هو l'élément technologique فيه dégagé touche dégagé. هنا ما نطلبش منكم المعنى ديالها بيسكو ما عمرنا مشناها، مي لا فونكسيون ديالو l'explication غتقول انه c'est un serrage. donc c'est un serrage en utilisant une touche dégagée. إلا رجعتو للطابلو ديال ميب ماب نورم 2 غتلقاو هادي سي توش ديغاجي. اش معنيتها توش ديغاجي؟ معنيتها ان داك ليليمون اللي غيسيغي ليا راه غيتوشي غير هنايا، وهذا راح يتخاوي حيت عندك ان ترو، دونك ما يمكنش يكون كونتاكت وغيكون هناك بحال هاد لا رونديل فوندو. لا رونديل فوندو انا عندي الكونتاكت عندي مع لا بيس هنا، ابخي هنا خاوي. سي كلير؟ يعني حتى الا كانت لا رونديل فوندو مثلا الديامتر ديالها صغير ماشي مشكل. علاش؟ لان هاد الكونتاكت جوغي با ان بوزوان دو كونتاكت هنايا، خص الكونتاكت يكون على هاد السيرفاس وهاد السيرفاس، وهنا يكون ديغاجي ان كونتاكت ديغاجي حيت عندي ان ترو. ديما لي كونتاكت ديغاجي تنديرهم الا كان عندنا ان ترو. فوالا غنجيو هنايا غنقولوا اللي دار ليا سيغاج حسبتها ليا صحيحه، يعني هاد لو ان بوين بزاف دار ليا سيغاج حسبتها ليا صحيحه. دونك غنجيو هنايا هاد لا بيس بغينا نصايبو كيل فاز. تنجي هنا تنشوف لا فاز 30. دونك لا فاز 30 فيها طياج. هاد الطياج سيتادير غنصايبو لي دون، يعني غتشد هاد لا بيس غتشدها باش هذاك مثلا
le pignon ou la fraise اللي تتيزوني من هنايا تتصايب لك les dents. Ça s'appelle le taillage des dents. يعني خصك دير لها واحد mise en position. Mise en position ما مطلوبش منكم نتوما تلقاو la solution parce que la solution معطية ليكم. La solution معطية هي هادي. Donc عندكم 1 2 3 donc c'est un apiplan هنايا وعندكم حتى هنايا وعندكم ان سونترور دونك 4 سونترور عندكم 2 دوغري دونك سيتادير كور ماشي لون دونك عندكم جوج وثلاثه اللي هي 5 وسيراج من الفوق باش عرفتو السيراج عندي هاد التريونغل هنايا نون نوارسي وعندي واحد اس تما الوغ توجور تيتعطاكم واحد الدوكيومون اللي فيه سوا تيتعطاكم في نفس لاباج وغالبا تيتعطاكم في الدوكيومون ريسورس هاد لو ديسان هاد لو ديسان شنو لو رول ديالو راه ماشي دير ليا كوبي كولي وترسمو ليا هنايا لو رول ديالو هو يعطيكم مثلا كيفاش ترسم هاد غونديل فوندو لاحظتوها انت مثلا اشوري هنايا ماشي اشوري هنا حيت اصلا هي راه مقسومه ماشي كومبليت ما دايراش كامله دونك فين تيدوز لو بلان دو كوب تيخلي بارتي اشوري وحده نو ثاني حاجه اش تلاحظ ان ليكرو هو هذا شو ها هو الديامتر ديالو دي وهذا ديال هاد لاغبر هاد لاغ جاي من هنايا دونك هذا سي ان سونترور لون هنا مرسوم شو ها هو شو تالاش طالع حتى للفوق عاد مخرجين هاد الفيلتاج من هنا عاد راسمين ليكرو وليكرو لابي دو كونتاكت ديالو على لا رونديل ولا رونديل لابي ديالها على هاد لا بيس الفوقانيه وهنا بيان سور كاين ان ايبولمون هنايا دونك لا رجعنا هنايا اش غنشوفو انه عندنا لو diamètre D1 اللي هو هذا est plus grand que D. D اللي هو الديامتر ديال ليكرو و ensuite حنا ديجا قلنا انه هاد ليكرو كيفاش نديرو الديمونتاج ديال هاد السيستم تنحل ليكرو شويه لا عقلتو كنت وريتكم واحد لا فيديو تنحل ليكرو شويه ابري هاد لا رونديل تنجرها سي كلير اي ابري فين تنجرو لا رونديل ممكن تجبد كاريمون لاكس اكسيتيرا يعني هاد ليكرو سي امبورطون خص يكون قل من يكون هنايا سي بون يكون قل من هاد الديامتر دي سي تري امبورطون لانه الا كان كبر غيوقع لنا مشكل في الديمونتاج سا برون دو طون سي كلير دونك هذا عنده علاقه بالمونتاج ديال لو سيستيم ديال ميزون بوزيسيون السيستم اللي حنا صايبناه ديال المونتاج دو فيديوناج Alors, question l'autre, شنو alors donner un avantage et un inconvénient de montage dédié. Alors, في الكور هادو بزاف سولنا في الكونترول ستيشن مونتاج ديدي ستات نسينا اكسيتيرا المونتاج عندنا ثلاثه عندنا مونتاج ستاندار هما اللي تنخدموا بهم يعني عادي كلاسيك بحال موندغان في التور لي طو في فريزوز اكسيتيرا دونك هادو هما الجوج اللي معروفين ستاندار وعندنا كونتر بوينت ولا اونتر بوينت حتى هي بلا بوبي موبيل تا هو ستاندار لو مونتاج الثاني هو ديديي علاش قلنا تمشيو حنا لديديي بارفوا هذاك لو مونتاج ستاندار الا كانت عندك شي بياس فيها دي فورم شويه كومبلكس ماشي عاديين تياخذوا الوقت في الميزون بوزيسيون خصك دير شي طريقه باش تيزوني لا سورفاس اي دوكو هذاك لو طون اللي غيضيع عليا انا ما مزيانش سورتو الا كانت عندي لا سيري كبيره دونك اش غنديرو تنقولو il vaut mieux نصايب انا مونتاج ديدي لديك لا بياس علاش لانه غنربح سي فري كو غنضيع فيه الوقت في الاول غندير ليه الكونسيبسيون غنصايبو مي ابخي راه غنربح فيه باسكو عندي لا سيري كبيره اي لو فوالا هادو سي ان افونتاج اعتبرته ان افونتاج اش كتبت هنا اللي رونطابل pour les grandes séries ou l'inconvénient ديالو il n'y a pas la flexibilité c'est-à-dire que هاد لو مونتاج ديديك بحال هذا اللي كاين هنايا هاد لو مونتاج ديدي اللي غنصايبو حنا لهاد لاغو لا فتي تا بدلتيه ou bien موديفيتي فيه شي حاجه ما يخدمش ديك لا بيس ou bien لا بيس بدلتيها ما يخدمش المونتاج دونك لا فليكسيبيليتي عندو قليله بزاف سوف كو لا كان شي ديامتر صغير اكسيتيرا تبدلو دونك رجعوا لنا الكونسيبسيون ديال المونتاج دونك بالنسبه للمونتاج عندي هنايا نمشي نبدا لابي هنا عندي واحد لابي ياك رجعنا عندي واحد جوج ثلاثه ابي بلان نجي هنايا غندير شي ابي هنايا فوالا دونك درت ابي هنايا ابخي خصني سونترور خصني واحد السيلندر
دونك هاد لا بيس بوحدها هادي اللي هادي ودايره حتى لهنايا، هادي راه دارت ليا جوج، دارت ليا 3 هنا وجوج هنا، لاحظتوا الكونتاكت هنا راه سونترور حيت هي راه دايره سيلندريك، وهاد لابوي غتحيد ليا 3. دونك هادي بجوج غديرهم ليا هاد لا درتو بغيتو تشدوها هي تزيدو سيبور اخر مع هاد لابيس ممكن، سينون حتى لا ما درتوهاش ماشي مشكل. ليغور اللي دار هو رسمتو ليا لتحت بحال هاد لابيس اللي راسميه لتحت، انا واش لتحت عندي شي حاجه هنا؟ ما عندي والو. كاين اللي ناض ورسم ليا هاد السونترور، حيت درنا في ليكزارسيس بحالو، رسم ليا سونترور واصل حتى هنا. انا واش عندي شي ابي هنا؟ هادي السيلاندر خاوي، يعني هو تيقول لك انا بغيت لابي هنا وهنا، حتى انا رسمتي لي هنا. سي فري كو انا عطيتكم واحد الديبار ديال السونترور، ولكن هاد السونترور غير باش يشد ليكرو، حيت ليكرو بوغ سيغي خصو ضروري اون بارتي فيلتي. سي بون. دونك لاحظوا معايا، المهم هنا عندنا لا رونديل فوندو، دونك هاد البارتي الفوق سي كوبي كولي ديال هادي، يعني نفسها كوبي كولي هنا. سوف كو هنا سونترور هنا سا سيغ ا ريان، كاين اللي زاد طول السونترور حتى هنايا، سا سيغ ا ريان باسكو هاد لو سونترور انا ما غيديرش ليا لو سونتراج لون. صافي انا عندي حتى لهنايا راه، حتى لهنايا راه مزيان. دونك لو وصلت هنا ما تنساوش هاد الشونفران سي بلاي، تنساو لي هاد الشونفران. ابخي طلع لاكس، وهنا كاين واحد التري ديال الفيلتاج اللي توصل حتى لهنايا، كاين هاد التري فيلتاج هنا، يعني سي لو ديبار ديال الفيلتاج، سي تيكون ان تري فور، وهادو تيكونوا دي تري فان. و ليكرو بيان سور ليكرو اكزاغونال، وتيكون لابي على لا رونديل فوندو. فوالا. بالنسبة لا كيسيون ديال كونترا د فاز، كونترا د فاز كنت قلت لكم ضروري هاد لي زيليمون تردوا بالكم اليوم، حيت دايما تيتعاودوا. Surface est unie en très fort. La mise et maintien en position, norme de code fabriqué, désignation des opérations, paramètres de coupe, l'outillage de coupe, les outils de coupe, mouvement de coupe et les outils de contrôle. Donc, نرجعوا لهنايا غنبداو. عقلتو كنت قلت لكم، باردون، فوالا، قلت لكم ان الكونترا de phase c'est un document اللي تيكون entre bureau de méthode ou technicien de fabrication RSI. Donc bureau de méthode, qu'est-ce qu'il fait? C'est rédiger un document اللي فيه l'entête, la partie الفوقانية l'entête اش فيها معلومات على لا بيس، منين جايه لا بيس، ها هو لونسومبل سميتو طومبور موتور، سمية لا بيس رودونتي، لا ماتيير ديالها جبتها من لاباج الاولى اللي عقلتو، ونومبر ما عنديش غندير سلاش، عندي غنكتبو. بعض المرات ما تيكتبوش لكم في دوكيمون ريسورس، يقدر يكتبوا لكم في التكست الاول اللي تيكون في ليكزامان. سي بون. هنا التورناج لا فاز 20، تقول لي كيفاش نعرف تورناج لا فاز 20؟ سهله. هنا لا كيسيون شناهي؟ لا كيسيون رجعنا لا كيسيون، اش مطلوب منك؟ هاهي لا كيسيون، élaborer compléter le contrat de phase 20. وانا غنجي لفاز 20 هنايا في لاباج الاولى، فاز 20 فين غنجي لا فاز 20 سميتها لا فاز 20 سميتها التورناج. صافون، ونجي نكتب هنايا فاز 20 tournage. Alors هنا c'est très important l'outil les outils اللي عندنا ولا البورت بيس اللي غنخدمو به هو موندران 3 مور اسيراج كونسونتريك. يعني باش تفهم انه ما عندكش سوليسيون اخرى من غير سوا 4 1 ولا 3 2 pour avoir le mise en position. Alors لا جينا هنايا شنو عندنا غنبداو باللي بغيتو. دونك احسن حاجه نبداو بالميز اون بوزيسيون. غنمشيو نرجعوا لهنايا هاد لو ديسان. شنو عندي لا فاز 20. لا فاز 20 عندي فيها F2 en finition D1 F1. دونك تنجي هنايا، دونك عندي نخدم باج، فوالا عندي هادي دي هي F2، فوالا F2، وعندي D1 F1، عندي هادي وعندي D1. فوالا، دونك عندي هاد ليبولمون وعندي هاد السورفاس. فوالا عندي هاد ليبولمون، عندي هاد السورفاس لا ميم شوز.
فوالا هنايا وهادي هادي هي اللي غيتأذينا في هاد لا فاز. الوغ بالنسبة لمطلوب اف دو انفينيسون دونك عطانا نومبر دوبيراسيون بغينا اف دو انفينيسون دونك عندي اوبيراسيون وحدة وهادي شحال فيها من اوبيراسيون فيها جوج يعني دي ان اف ان اون ايبوش دي ان اف ان اون فينيسون دونك عندي ثلاثة لي زوبيراسيون تخوا زوبيراسيون في هاد لا فاز مزيان وسميتها التورناج والرقم ديالها 20 غنجيو نشوفو هنايا لي سيرفاس ايزوني اللي قبل اللي تايزونا قبل شنو هو دي دو هو هذا تايزونا سي ان شونفرا دونك عندنا هنايا و سي دو و جي ان لا غوش اي اف 3 هاد البلان سي بون هادشي اللي تايزونا دونك غيبقى لنا لا كيسيون هي اش كيفاش غنعرف الميزون بوزيسيون غنجي هنايا شنو هما لي ليزون اللي عندي مع لي سيرفاس ا ايزوني شنو هما لي سيرفاس ا ايزوني نعاود نكتبهم هنايا دونك عندي اف 1 ها هي كنت كاتبها ديجا هنايا اف 1 شوها عندي تي 1 وعندي اف 2 اف 1 شنو ليزون عندي اف 1 مع اف 3 15050 وعندي ليزون 12 ما بين دونك عندي ليزون ما بين اف 1 اف 3 15 وعندي ليزون ما بين اف 1 اي اف 2 ولكن هادي اف 2 لا ايزونا في نفس لافاز دونك هادي ما غتنفعني بوالو دونك هادي مزيانة هاهي نوطيتها هنا شوها دونك 15 050 ما بين اف 1 اف 3 غنجي هنايا ابخي غنجي ونشوف واش عندي شي كود لتحت ما عنديش جي ان ما عنديش ابخي هنايا في هاد لا فيو ما عندي حتى شي سبيسيفيكاسيون نجي لهنايا عندي اف 1 بيربونديكولار مع دي 1 ماشي مهمة باسكو ما غتعطينيش اون انفورماسيون حيت لي دو سورفاس غيتيزيونو في نفس لافاز و دي 4 مع جي ما عنديش دونك لاحظتو ما كاينش اون سبيسيفيكاسيون كاينه وحده اللي هي هادي دونك فين هو البلو عندي سورفاس وحده يعني ما نقارنها مع حتى حاجه يعني اف 3 هي المهمه اللي عندي هنا في هاد لافاز وهادي سيت اون سورفاس بلان دونك بلان هادي سيت اون سورفاس بي بلان وغنعطيها 3 زابي دونك غنجي هنايا غنعطيها 3 زابي علاش درت هادي على اف 1 علاش درت توش بلات باسكو اف 1 ديجا pardon F3 F3 déjà F3 déjà usine F3 déjà usine دونك غندير خط هنايا غندير كونتاكت توش بلات هنا ميب هنا فيكس نقدر نعاودو هنايا نقدر ندير واحد علاش ما درتوش هنا باش يخلي ليا ليسباس فين ندير هذا دونك عندي نكتب 3 ابي بلان سور F3 غنجي هنايا الوغ لو موندغا غيشد هنايا دونك فين غيشد هنايا غيبقى ليه غيبقى لي اش غيبقى ليه هنايا دونك غيشد لابي بلون هنا و سونطراج غيجي هنايا دونك غيبقى ليه هنا 3 وجوج على هاد واش قلنا الموندغ دايما فيه هذا حيت اسيغاج كونسونطريك ها هو فيه اسيغاج كونسونطريك ها هي كاتبين هما طالبين دونك غنجي اسيغاج علاش غندير خط هنا باسكو دي دو ديجا ايزوني وغندير هنايا بلا ما نديرش ستريي باسكو دي دو ديجا ايزوني غنكتب هنا ديجا ايزوني هادي تاهي la phase 10. C'est bon. Alors اش غيبقى لينا غيبقى ليا غيبقى ليا لي زوتي دونك لي زوتي غنرسم اوتي كوطو ها هو دونك اوتي كوطو هو اللي غيدير لينا شاريوتاج دريساج ولي موفمون دو كوب موفمون دافونس غتكون واحد هكا وواحد هابط هذا سي لوتي اشاريوتي كودي ا 45 موفمون واحد عندو اللي هو فيرتيكال سي بون وغيبقى لينا لي سورفاس ايجينال راه درناهم غيبقى لنا لي كود فابريكي لي كود فابريكي عندي هنا سي بوبلي لي كود فابريكي باقي عندكم فيهم مشكل
بغيت أنا ندغيسي هنايا هاد لوتي باش يدغيسي خاصو اون كوت من هنايا حتى لهنايا وهاد لا كوت ندير على البلاصة الميزون بوزيسيون دونك بوان فلاش لا ميم شوز هاد الشاريوطاج راه غيشاريوطي وغيوصل لواحد النيفو غيهبط باش غندير هاد لا كوت بوان فلاش هاد لوتي ما دخلش كسر دخل واحد اون كوت اللي قلنا ديما في الديامتر في التورناج ناخدو لاكس ولا دونك لا درتي هكا هي صحيحة هي شحال سي اف 3 وهذه كامله بجوج هي 2 سي اف 3 دونك اللي درتي هكا ولا درتي هذه صحاح سي بون الوغ نجيو دابا نشوفو لي كوت غنشوفو لي زوبيراسيون ابخي اون ميم طون نشوفو واش الكوت غنحتاجو الكالكول ولا لا هادي لوبيراسيون الاولى اللي هي دغي سي اف 2 ا سي اف 1 فين هي اف 2 هي هادي ا ان كوت سي اف 1 الوغ نشوف سي اف 1 واش عندي بيان سور اون فينيسيون منين جبت هادي اف 2 اون فينيسيون شوفوا هنا هاي dresser F2 en finition يعني تزيد نتايا لو فيرب dresser اما F2 en finition راه عندك يعني اوبيراسيون وحده اكل كوت ا سي اف 1 حيت انا سميتها سي اف 1 هنا سميتها نتوما سي اف 2 ولا سي اف 2 يعني سي اف اللي تتبدا من هنايا حتى لهنا وحنا قلنا في عقلتو لوردر ديال لا بي اف توجور اون كومونس باغ دريسي جو دريس تنحيد داك لو بروت اللي تيكون هنايا تندريسي حيت كاين واحد لو بروت هنا تنحيدو عاد ابخي تنشاريوتي وتنعاود نخرج هنايا سي كلير تاني اوبيراسيون شاريوتي اي دريسي شنو هما شاريو هنا كاين اللي تكتب لي شاريوتي دي 1 وهنا تكتب لي دريسي سي فو راه شاريوتي اي دريسي اوبيراسيون وحده اون ايبوش وهنا شاريوتي اي دريسي دي 1 اف 1 اون فينيسيون وغيبقاو لي لي كود فابريكي سي كلير الوغ بالنسبه لي كود فابريكي باش نجي هنايا باش نعطيكم نعطيكم كيفاش نديرو لو كالكول ياك سي بون دونك غنجي هنايا عندي سي اف 1 تنجي الوغ تنشوفو الوغ غنشوفو ها هو كاين ديجا هاد سي اف غنديرو بحال هكا احسن فوالا سي اف 1 من بين هاد لا سورفاس لهاد غنجي هنايا فين عندي سي اف 1 قلنا ما بين اف 3 و اف 2 الوغ واش عندي شي كروت ما بين اف 3 اف 2 ما عنديش عندي اف 3 اف 1 وعندي اف 1 اف 2 سي بون دونك نعاود نكتبهم لكم هنايا عندي اف 3 دونك عندي اف 3 سي بون ensuite عندي اف 1 عندي اف 2 اللي غنأزوني لا كوت اللي باغي انا هي هادي وعندي دو كوت بيرو ديتود دونك عندي كوت بيرو ديتود 1 كوت بيرو ديتود وعندي كوت فابريك اللي بغيت انا الوغ كوت بيرو ديتود كاين واحد لا كوت اللي غنخدم بها في الفابريكاسيون هي هادي قال لي سي اون كود فابريك سي اون كود ديريكت غتبقى لي هاد لا كود اللي هي كود بيرو ديتود وما عنديش ماشي كود ديريكت دونك هي اللي غنديرها كود كونديسيون وقلنا ديما لي كود كونديسيون تيكونوا فيغ لا دروات وهذا هو لوريجين ديالو ولوريجين هو الديبار ديال الاخرى الثانيه وهذا وغتسد هنا لاشين سي بون دونك الا جينا هنايا الا بغينا نديرو ليكواسيون اش غتجينا غتجينا سي كوت الاولى بيرو ديتود ياك شحال غتساوي غتساوي سي اف موان كوت 2 بيرو ديتود الوغ قبل ما نكمل انا لو كالكول مثلا لو سي بي ماكس مين تنشوف هنا هاد الكود بيرو ديتود شحال تساوي نرجع نديسان ديفينيسيون عندي شحال دوك 12 بلوز او موان 0.1 وهادي 15.050 ياك باردون مع داير سيبور تيتحرك الوغ شنو قلنا في لا كونديسيون ان هاد الكود كونديسيون خاص
خاص الاي تي ديالها خاص يكون كبر من اي تي كونديسيون خاص يكون كبر من او يساوي لا سوم ديال اي تي ديال لي زوتر كوت. كود كونديسيون شحال عندي هنا 0.5 يعني عندي 0.2 ووحدة من هادي كوت دو بيرو ديتود بوحدها فيها 0.5 يعني ديجا هادي كبر منها بلا ما نزيد لوطر بلا ما نزيد الكوت ديال كوت او بيان فوالا اي تي دو كوت فابريك يعني هادي ما عنديش دونك سي امبوسيبل. اش غنديرو تنرجعو و تنكتب هادي 12 تنخليها يعني هو فين غيصايب فين غيدغيسي سي بون دونك تدغيسي ابخي يعني هو فينالمون غيفيريفي ب 12 و ب 15 سي بون دونك غيفيريفي ب 12 و ب 15 دونك نرجعو لي زوتي قلنا عندنا اوتي كوتو فيريفيكاسيون الوغ لي فيريفيكاسيون لي عندنا شنو هما لي فيريفيكاسيون لي عندنا اوتي كوتو لي غيزوني هنايا اي غيعطينا هاد لو بلان بالنسبه باش نعرف شحال تنشوف لي كوطاسيون لي عندي ان كوت ديال 15050 سي ان كوت لي غنحسبها ببيكوليس علاش لان 0.5 كوميم ماشي بريسي بزاف سي بون حيت انا فين غنكمل لي زوناج غنحسب هاد الديمونسيون بهادي 0.5 دونك هادي اي تي سي بون ممكن نديرو بيكوليس دونك غيجيكم هنا بيكوليس هنا اوتي اشاريوتي كودي ها هو بوغ دريسي وغيبقى لكم الان والاف والفي اف الوغ الفي سي دوني شحال انا عاود نحسب معكم هي 35 متر بار مينوت هنا اوبيراسيون عندي اوبيراسيون ديال باردون هنايا جي اوبليي هاد بيكوليس ديال دريسي وي باسكو لي كوت اللي غنخدم بها قلنا هي 12 ولا 15 بجوج عندهم لي اي تي فوالا دريساج عندنا اي تي ديال 12 0 هنايا الوغ بلوز او موان 0.1 دونك عندنا سبيسيفيكاسيون ديال اي تي ديال 0.2 ولا ميم شوز دونك دريساج هاد لوبيراسيون لوتي اللي غنحسب تنشوف الكوطاسيون اللي معاه هي بلوز او موان 0.1 سينو ما كانش عندي لا كوطاسيون تنشوف ليطا دو سورفاس ليطا دو سورفاس ما عنديش يعني ما عنديش اون سبيسيفيكاسيون ريغوروز اللي تعطيني انه خصني نستعمل ميكرومتر ولا سي بون حتى اللي دار بيكوليس نيميريك اعتبرتها لي صحيح غنجي هنايا غندير في سي تساوي 35 متر بار مينوت شنو مطلوب مني مطلوب مني ان شحال تساوي ان هي 1000 في سي على بي فوا دي الوغ دي هو اللي فيه المشكل دابا هاد لوتي دريساج شنو هو دي غنعطيكم نشرح لكم اش معنيت هادي الا كانت عندي لا بياس دو سيت فاسون مثلا هادي تورناجير دا لاكس هذا هو الدي اللي تنقصدو به هنايا دونك هذا الدي الا شفنا في لوطخ فيو غيعطيك هذا هو الديامتر دي شوف الوغ دي سي diamètre de la pièce l'outil هو هذا مثلا غيدخل هنا شنو اول ديامتر غيتوشي هنا راه ما با توشي هنا فين غيتوشي هنا هذا هو الدي ديالو يعني الدي ديال بروت سوف كو انا بالنسبه ليا الدي ديال بروت ما عنديش دونك كاين دو فاصون هنا تحسب سوا تحسب بالدي ديال بروت سوا تحسب بالدي اللي عندك ديال الايزوني دونك رجعنا هنا للديسان ديفينيسيون فين غيكون عندي الكونتاكت دونك لا هبطتو هادي حتى هنا غيكون لو بروت هو هاد الديامتر هو هذا سي بون وهاد الديامتر شحال هاد الديامتر هو 135 دونك فين غنجي انا هنايا اش غندير غنجي وغندير 1000 في سي على بي فوا تي غتساوي 1000 في سي شحال 35
هذا بي فوا 135 وهاديك ان اللي غتعطيني غنضربها فاش في الفي اف فوالا نضربها باردون في اف في اف تتساوي ان فوا اف دونك غتجيك 1035 على بي 135 و اف شحال 0.2 دونك لي سوليسيون اللي غتجيكم ان تتساوي دونك جاتني تقريبا 82.5 فوالا دونك 82.5 و هذاك 16 في اف 16 دونك البروبليم عندكم هو دي هو بقاو عاقلين عليه هو الديامتر اللي تيتوشي لوتي يلا غيبغي يدير لوبيراسيون الديامتر اللي غيتوشي لوتي غنشوفو واش فهمتو هنايا بالنسبه ليكزامبل ديال شاريوتاج سي بون غنشوفو لوتي هنايا هو هذا بالنسبه لشاريوتاج دريساج لوتي اش غيتوشي اين ديامتر غيتوشي هذا دونك غيتوشي هذا وغيخرج هنايا دونك لو ديامتر اللي غناخد انا هو الديامتر ديال هاد ليبولمون سي لو دي ان دونك رجعت لدي ان غنلقى انه 82 شوف دونك 82 هو هذا ديال هذا دونك نرجع هنا لي زوبيراسيون دونك لوبيراسيون الثانية هي اش اللي غتكون شاريوتي اي دريسي اون ايبوش هنا ما تنديرش لي كوتاسيون دو سي با لا بين تنديرهم في الاخر اوتي كوتو ميكرومتر 35 وعندي هنا غتخرج 139 شناهي 1035 على بي فوا 82 82 هو الديامتر في 0.1 جي 13.92 هنا لا ميم شوز باسكو ما بدلت والو غيكون واحد ديكالاج 1 مليم ولا 2 مليم ماشي مشكل دونك اوتي كوتو ميكرومتر 35 نفس غيتعاودو وهنا شاريوتي دريسي دي ان اف ان اون فينيسيون غيبقى ليا من غنجيب هاد سي اف 2 سهله دونك عندي شحال من كوطاسيون ديال هاد لوبيراسيون عندي هذا سي لو ديامتر دونك 2 سي اف 3 2 سي اف 3 خاصها تساوي 82 اف 7 و ابري فين غنديكاجي سي اف 2 سي اف 2 هو 15.050 سي بون دونك الكونطرا د فاز غنحاولو نديروه حتى في الكونترول الماجي ان شاء الله باش نزيدو نخدمو عليه اكثر الوغ هادي لا سيونس ديال الفيديو ديال الكوريكسيون ديال الكونترول نتمنى انكم استفدتوا من لي زيرور ديالكم و بيان سور غنشوفو من بعد لي كيسيون الا كان عندكم شي كيسيون بارطاجيوها في لابليكاسيون كلاس روم دونك غنبقاو نخدمو هكا غنصيفط دي فيديو هنا المشكل في الكلاس روم تبغي دير واحد الفيديو ديريكتومون سا برون دو طون سي كلير داكشي علاش انا جو بريفير ندير ليه لابلود في اليوتيوب تعطيني اللين و ابري اللين تيبقى ساهل تبارطاجيه غير نتوما سي vous plaît essayez de ne pas partager هادشي اللي سنخدم معاكم يبقى بيناتنا بريفي في الكلاس ديالنا يعني بحال خدامين في لا كلاس يعني اي حاجه بيان سور المعلومات ما خصهمش يخرجوا من الكلاس ديالنا دونك هذاك كلاس روم لابليكاسيون تنانفيتي انا كو هذيك لي زاليف حيت جاوني دي زانفيتاسيون واحد اخرين ما قبلتهمش غندير دابا تندير دي كلاس ديالي انا اللي خدام معاهم ريالمون وكاين دوطخ كلاس اللي تنخدم معاهم اون بلوس تنصيفط لهم دي كور ولا هذا اللي ما عنديش واش نخدم معاهم نتوما خدام معاكم في لا كلاس ريالمون يعني راه هادشي راه اوفيسيال يعني راك بحال خدامين في لا كلاس حاولوا اي حاجه اي انفورماسيون عطيتها لكم اي دوكيومون ما تبارطاجيوش سي vous plaît ما تبارطاجيوش اي حاجه خليوها في الكلاس بالنسبه لي نوت دونك لي نوت غنصيفط كل واحد لا كوبي ديال لا نوت ديالو غنصيفط ليه لا كوبي باش لا كوبي الاولى باش يشوف لا نوت ديالو اي دونك لا سيونس ماجيه ان شاء الله اون فا فوار غندير لكم ان ترافاي دو ريفيزيون هاد لو ترافاي غنصيفطو لكم حتى هو هنايا دابا في لابليكاسيون غنصيفطو على اساس نخلي لكم لو طون
حيت نورمالمون هادشي اللي كنت غنديرو في القسم كنت غنعطيكم لو طون باش تبريباريو. كاينه واحد المعلومه تري امبورطونت هو ديال لو دوكيومون اللي عقلتو كنتو عطيتوني في الكور ديال دوكيومون ديال لا بي اف اللي عقلتو، راه جمعتهم من عندكم، كنت درت لكم طرافاي نوتي، وهذاك هو باش غنزيد لي نوت في لي كوبي. دونك هذاك لي نوت اللي عندكم غيتزادوا عليهم دي نوت في لا كوبي من الطرافاي اللي عطيتوني. دونك هاد لو طرافاي اللي غنعطيكم دابا حتى هو الي نوتي، دونك غنعطيه لكم على اساس لو ميركودي. دونك هو اليوم الثلاث، غيبقى لكم الثلاث كامل الاربعاء، وغتصيفطوه ليا لو جودي ماكسيموم الصباح. يعني انا خصني ناخدو قبل ما نكوريجي، لا ما عطيتوش ليا ما غنكوريجيش، خصني ضروري نكوريجيه بلا فيديو ديالو غنكوريجيه. دونك خصكم تصيفطوه ليا قبل لو دوكيومون، غنصيفطو لكم في لابليكاسيون. و بون كوراج والله ييسر الامور.